مرحبا بكم. اليوم في هذا الفيديو سوف نعرض عليكم بعضا من الحيوانات التي من الممكن أن يبدو عليها أنها لطيفة للغاية، ولكن في الحقيقة أكد العلماء على مدى شراستهم وعنفهم مع البشر. هذا لأن الطبيعة كثيرا ما تجعلنا نرى الأشياء عكس ما هي تبدو عليه في الحقيقة. فعلى سبيل المثال، هذه الضفدع يبدو عليها أنها جميلة وأنيقة للغاية، ولكن في الحقيقة أنك لو لمستها سوف تتعرض للكثير من المشاكل الصحية وصعوبة في التنفس وشللا في العضلات. هذا ما سوف نتحدث عنه اليوم في هذا الفيديو. ولكن قبل أن نبدأ ادعمونا بإعجاب واشتراك بالقناة حتى يصلكم منا كل جديد. حيوان لوريس الكسلان. اللوريسيات البطيئة هي مجموعة من عدة فصائل من الرئيسيات الهبارية، وجدت في الجنوب وجنوب شرق آسيا، ويتراوح وجودها فيما بين بنغلاديش وشمال شرق الهند في الغرب حتى الفلبين في الشرق إلى جزيرة جاوا في الجنوب. لديه وجه صغير وأعين بنية كبيرة تنال عشق كل من يراه، مما يجعلنا نظن أنه لطيف بدرجة لا توصف. ولكن بالرغم من كل هذا إلا أنه يعتبر واحدا من الحيوانات الخطيرة للغاية، والتي لا يجب عليك الاقتراب منها أبدا، حيث أن اللدغة الواحدة من هذا الحيوان ستصيبك بأزمة كبيرة للغاية تجعلك تتعرض للعديد من المشاكل والوعكات الصحية، والتي من الممكن أن تودي بصحتك وحياتك للهلاك المحتوم. كما أن السم سينتشر داخل جسمك حتى يسيطر عليك بالكامل ويجعلك تفقد الوعي وتسقط على الأرض على الفور. البطريق هو نوع من الطيور البحرية غير القادرة على الطيران، وهي تعيش في النصف الجنوبي للكرة الأرضية، وخصوصا في القارة القطبية الجنوبية. لدى البطاريق تكيفا عاليا مع الحياة في الماء، إذ أن ريشها أبيض وأسود اللون يساعدها على التمويه، بينما تحولت أجنحتها إلى زعانف لتساعدها على السباحة. يعتبر واحدا من ألطف الحيوانات على الإطلاق على هذا الكوكب الذي نعيش به. الغريب أنه ليس من الحيوانات السامة، ولكن بالرغم من ذلك أنه حينما يفتح فمه تجد أمامك منظرا مخيفا للغاية. لديه أسنان حادة للغاية في سقف الفم واللسان الخاص به، مما يجعل عضته مؤلمة للغاية. يساعده فكه بهذه الطريقة على تناول مختلف أنواع الأسماك القوية والكبيرة حتى يتمكن من النجاة من الانقراض ومقاومة البيئة التي يعيش بها. لهذا يمكنك اعتبار أنه حيوانا لطيفا، ولكن لو اقتربت منه كثيرا سوف تتعرض للإصابة بمشاكل خطيرة للغاية. يعتبر من الثدييات ويعيش في استراليا وتسيمانيا، ولكن بالرغم من ذلك فهو حيوان غريب للغاية، حيث أنه لديه أقدام وفمن يشبهان البط ولديه ذيلا غريبا للغاية. وبالرغم من أنه من الثدييات إلا أن الكثير من العلماء يقولون عنه أنه من الثدييات البيوضة، فهو يعتبر نصف من الثدييات ونصف من الحيوانات التي تبيض. وبالرغم من أن شكله قبيحا للغاية وغريب ومختلف عن كل الحيوانات إلا أنه يتميز بالرقة الشديدة، ولكن بالرغم من كل هذا إلا أنه يعتبر واحدا من الحيوانات السامة الخطيرة التي يجب الابتعاد عنها، حيث أن لديه سنا قويا للغاية قادرا على نشر السم في جسم كل الحيوانات والأشخاص الذين يقتربون منها. لذا لو قررت ذات يوم من الأيام الذهاب إلى استراليا أو تسيمانيا ورأيت هذا الحيوان، عليك ألا تقترب منه، وإلا واجهتك مشاكل عديدة وسينتهي الأمر بك في المشفى. الأخطبوط ذو الحلقات الزرقاء. لا شك في أن البحر يحتوي على العديد من الكائنات البحرية الرائعة والغريبة للغاية، فهو يعتبر من أكثر الأماكن التي تحتوي على أسرار لا يعلم عنها العلماء سوى القليل. من بين هذه الحيوانات هو الأخطبوط، الذي يعد واحدا من الحيوانات الغريبة. في هذه الصورة يمكنك أن ترى أن هذا الأخطبوط لطيفا للغاية، ولكنه في الحقيقة ضار جدا. هو جنس من الرخويات يتبع فصيلة الأخطبوط من رتبة الأخطبوطات. يعتبر من ثاني أكثر الحيوانات التي يتم تصويرها في المحيط بعد الدلافين. لديه ألوان رائعة للغاية على جسمه، وهي ما تجذب الكثير من الناس إليها، ولكن بالرغم من هذا فإن هذا الأخطبوط لديه كمية كبيرة للغاية من السم. هي قادرة على الفتك وقتل أكثر من 15 شخصا بالغا. لذا لو كنت تقضي وقت العطلة على الشاطئ ورأيت هذا الحيوان أمامك، حاول أن تنظر له فقط وتتمتع بجماله من بعيد دون أن تقوم بلمسه.
حيوان الكوالا. الكوالا أو الكوالا الرمادية هو نوع من الثدييات يتبع جنس الدب الجرابية. هو من فصيلة الداب الجرابية، وهو حيوان ذو جراب مفتوح من جهة الخلف، ويتواجد في استراليا. يعيش على الأشجار عادة حتى يتعلق على الأغصان بواسطة أظافره الطويلة والقوية. ولكن بالرغم من كل هذا فهو لا يتصف بالهدوء واللطافة كما يظهر عليه في الصور المنتشرة على الإنترنت، حيث أن أظافره الطويلة وأسنانه الحادة تشكل خطورة كبيرة للغاية على كل من يقترب منها، كما أنه يمثل خطورة كبيرة للغاية على مختلف باقي الفصائل التي تعيش معه، كما أنهم يمارسون العنف كثيرا فيما بينهم، وذلك حتى يتمكن كل شخص منهم من فرض السيطرة والحصول على المتاع بكل سهولة، مما يعني أنه لو اقتربت منه وشعر بالخوف منك فمن المؤكد أنه سوف يتصرف معك بعنف كبير، وربما تتعرض للإصابة بجروح بالغة للغاية من هذه الأظافر والمخالب الكبرى التي توجد لديها. لذا يجب عليك ألا تفكر في الاقتراب منها حتى لا تتعرض لمشاكل كثيرة من هذا الحيوان. الحلزون المخروطية. القواقع المخروطية أو المخاريط هي أسماء شائعة لمجموعة كبيرة من القواقع البحرية المفترسة الصغيرة وكبيرة الحجم للغاية. رخويات بطنيات القدم البحرية. حتى وقت قريب تم تصنيف أكثر من 600 نوع من القواقع المخروطية تحت نوع واحد، تعيش في مختلف المسطحات المائية في كافة أنحاء العالم، وبالرغم من أنها كائنات صغيرة إلا أنها تمثل خطورة كبيرة للغاية لكل من يقترب منها أو حتى يلمسها. طولها يتراوح ما بين 20 إلى 30 سنتيمتر، وبالرغم من أن شكلها لا يبدو عليه أنه عنيف إلا أنها خطيرة للغاية وتشكل مخاطر عديدة على البشر بالكامل. هو قادر على القضاء على حياة الشخص البالغ في غضون نصف ساعة. يظن الكثير من العلماء أن هذا الحلزون يشكل خطورة كبيرة على حياة الإنسان أكثر من الثعبان السام والأفعى الكبرى. وما يجعل هذا الحيوان خطيرا بهذه الدرجة هو أنك من الممكن أن تجده على أي شاطئ بكل سهولة، مما يجعلك تخشى الذهاب إلى الاستجمام في المسطحات المائية. ولو وجدت أي حيوان من هذا النوع في الشاطئ عليك أن تبتعد عنه على الفور ولا تقترب منها حتى لا تعرض حياتك وصحتك خطيرة. شكرا لكم لمتابعة الفيديو، ولا تنسوا الإعجاب به والاشتراك بالقناة.